الدراسات بتقول إن مع الوصول لسن ال 35 بيكون تلتين من الرجال قد بدأوا مرحلة الصلع بدرجة أو بأخرى. بالنسبة للرجال وجدوا إن تساقط الشعر بكثافة واللي بيؤدي إلى الصلع مرتبط بحاجتين، الأولى هي العامل الوراثي، يعني راجع لتكوين الجينات اللي طبعا موروثة من الآباء أو الأجداد، والحاجة التانية هي مستوى هرمون معين في الجسم اسمه داي هيدرو تستوستيرون أو اختصارا DHT. إزاي نقدر نسيطر على العاملين دول؟ وإيه هي الأدوية اللي تم اعتمادها من منظمة الغذاء والدواء الأمريكية ال FDA كعلاجات متخصصة وفعالة لحل مشكلة الصلع عند الرجال؟ وإزاي كمان نقدر نستفيد من الأدوية دي في تركيبة واحدة مجمعة بأكبر فايدة وأقل آثار جانبية؟ لو عايز تعرف الإجابة عن كل الأسئلة دي يبقى تتابع معايا حلقتنا النهاردة. اهلا بيكم، انا دكتور ايمن مسلمي ودي حلقه جديده من حلقاتنا على قناتكم دنيا الدوام. هرمون التستوستيرون او هرمون الذكوره موجود بنسبه كبيره جدا عند كل الرجال. الهرمون ده بيبتدي مع الوقت وبعد سن معينه، بعد سن ال 30 بيبتدي يتحول لهرمون تاني اسمه داي هيدرو تستوستيرون. الهرمون ده لما مستواه بيزيد في الدم بيحصل انه بيقلل الامدادات الدمويه اللي بتوصل لبويصلات الشعر، وبالتالي تدريجيا بتبتدي تموت بصيلات الشعر دي ويحصل تساقط للشعر وما بيرجعش ينمو تاني، وبالتالي بتحدث عملية الصلع. عشان كده احنا محتاجين نمشي في مسارين عشان نوقف عملية الصلع ونقلل تساقط الشعر الوراثي او المرضي للحد الادنى. اول حاجة نقلل من هرمون الدي اتش تي ده، يعني تحول هرمون التستوستيرون الى هرمون دايهيدرو تستوستيرون. تاني حاجة نزود الامداد الدموي والغذاء اللي واصل عن طريق الدم لفروة الراس وبصيلات الشعر المغذية للشعرة نفسها، عشان نحقق أول حاجة وهو تقليل هرمون الدي اتش تي قدر الإمكان في الدم. فالعلاج المعتمد الوحيد من الاف دي اي لعمل ده هو ماده اسمها الفينسترايد، ده الاسم العلمي او الماده الفعاله، والماده دي بيتم تصنيعها كيميائيا عشان تثبط هرمون ال5 الفا ريدكتيز المسؤول عن التحول ده، تحول هرمون التستوستيرون لهرمون داي هيدرو تستوستيرون. بالنسبه لاستخدام الماده دي فالابحاث والاحصائيات قالت ان 80% من الحالات بتستجيب بالعلاج لماده الفينسترايد دي. 80% من اللي بيستعملوا الماده دي معدل تساقط الشعر عندهم بيبقى ابطا، وفي بعض الحالات كمان بيبتدي يرجع الشعر ينمو مرة تانية. طيب تمام، الموضوع بسيط، ناخد مادة الفينسترايد دي وتبقى كل حاجة زي الفل. لكن للأسف الموضوع مش بالبساطة دي. مادة الفينسترايد دي بتتصنع بتركيزين، تركيز 5% وده بيستعمل عشان تضخم البروستاتا الحميد، والتركيز الثاني اللي يعنينا النهارده هو تركيز 1% وده التركيز المعتمد من الاف دي اي زي ما قلنا عشان علاج الصلع عند الرجال. لكن للاسف في مشكلتين هيقابلونا في الموضوع ده. اول مشكله هي ان تركيز ال1% ده ما بقاش موجود في السوق، مفيش علاج دلوقتي او دواء دلوقتي فيه ماده الفينسترايد بتركيز 1% متوفر في السوق. فالتركيز المتاح قدامنا دلوقتي هو تركيز 5 مللي جرام. الجرعه دي عاليه وبالتالي اثارها الجانبيه برضه قويه، فمش هنقدر ناخد القرص كامل. كمان مش هنقدر نقسم القرص، لان عشان ناخد الجرعه اللي احنا محتاجينها الجرعه المظبوطه محتاجين نقسم القرص ل5 اجزاء متساويه، وده برضه طبعا صعب جدا. طب ازاي هنقدر نتغلب على المشكله دي؟ يعني لا التركيز العالي مناسب ولا التركيز القليل موجود، وحتى لو موجود وخدناه عن طريق الفم فده هيعمل لنا اثار جانبيه مع طول فتره الاستعمال، اثار جانبيه مزعجه وغير مرغوبه. ايه الحل؟ هقول لكم طبعا على الحل في اخر الحلقه من خلال تركيبه هنستخدم فيها الدواء الثاني كمان المعتمد من منظمه الغذاء والدواء الامريكيه لعلاج الصلع مع ماده الفينسترايد دي، عشان نعمل منهم تركيبه باقل الاثار الجانبيه واكبر فايده زي ما قلت في اول الحلقه. الماده دي كانت بتستعمل بتركيز اعلى في بدايات الامر عشان خاطر تخفيض ضغط الدم المرتفع، كانت بتوسع الشرايين الطرفيه وبالتالي بتقلل الضغط. الاستعمال ده توقف مع الوقت وظهر استخدام تاني لماده المينوكسيديل بتركيزات اقل وتركيزات مختلفه.
2% بالنسبة للسيدات و5% بالنسبة للرجال. الاستعمال ده هو توسيع الشعيرات الدموية الموجودة في بصيلة الشعر في فروة الراس، وبالتالي بيزيد الإمداد الدموي والغذاء الواصل للشعرة. طبعا مع تغذية الشعر وزيادة الغذاء والإمداد الدموي ليه بيحصل إن الشعر بيبتدي يستعيد حيويته وقوته مرة تانية، وكمان بعض البصيلات بتبتدي تنمو من جديد وينمو من خلالها الشعر مرة تانية في المناطق اللي حصل فيها تساقط للشعر وصلع قبل كده. لكن مهم قوي انبه على نقطة إنه المادة دي بتكون فعالة في حالات إن الصلع ما مرش عليه فترة طويلة، وبالتالي بصيلة الشعر ما تكونش ماتت تماما. يعني لو عدى أقل من سنة فالمادة دي بتكون فعالة وبتجيب نتيجة، لكن لو عدى أكتر من سنة على حدوث الصلع بشكل كامل أو بشكل تام في منطقة معينة فبيكون فايدة المادة دي قليلة جدا، وممكن تكون بدون فائدة لو عدى وقت طويل زي ما قلنا. لكن لو عدى فترة قليلة على حدوث الصلع في مناطق معينة فالابحاث والدراسات والنتائج اثبتت ان ماده المينوكسيديل فعاله جدا في اعاده النمو وانبات الشعر في المناطق دي مره ثانيه. كمان الماده دي مفيده جدا في ابطاء معدل تساقط الشعر. المينوكسيديل بيبقى متوفر في شكل جل وبخاخ ورغوه، لكن بفضل استعمال البخاخ لانه سعره مناسب ولانه كمان بيوفر انتشار للسائل او الماده الفعاله بشكل احسن، طبعا مع استعمالها على فروة الراس في مساحات واسعة أو حتى مساحات ضيقة. طيب دلوقتي وصلنا للملخص، وهو إننا عندنا علاجين معتمدين من ال FDA لعلاج الصلع عند الرجال، هي مادة الفينسترايد والمتوفرة بتركيز 5 مللي جرام وفي شكل أقراص، ومادة المينوكسيديل المناسبة للرجال وهي تركيز 5% وهي على شكل سبراي أو بخاخ. إزاي نقدر نستفيد من المادتين دول عشان نعمل التركيبة اللي أنا قلت لكم عليها؟ ده اللي هنعرفه حالا دلوقتي. هنجيب من الصيدليه اي سبراي او بخاخ بيحتوي على ماده المينوكسيديل بتركيز 5%، زي بيرفكتوديل سبراي وده سعره مناسب جدا ب 30 جنيه. وهنشتري برضو من الصيدليه اي شريط دواء فيه ماده الفينسترايد 5 مللي جرام زي ما اتفقنا، زي مثلا الفينستور اقراص وده الشريط تقريبا بحوالي 20 جنيه. كده جبنا مكونات التركيبه، سبراي ب 30 جنيه وشريط اقراص ب 20 جنيه. هنبتدي بقى نحضر التركيبه كالاتي: هناخد 4 اقراص من الشريط الاقراص ده ونطحنهم كويس جدا لحد ما يبقوا بودره ناعمه، ونفتح ازازه السبراي ونضيفهم عليه ونرجها كويس جدا جدا لحد ما البودره تدوب تماما جوه السائل وتختفي وما تبقاش ملاحظه بالعين المجرده. وطبعا كل مره هنستخدم فيها السبراي ده هنرجها كويس جدا قبل ما نستعملها. قبل ما اقول لكم طريقه الاستعمال عايز اقول لكم ازاي احنا بالتركيبه دي قدرنا ناخد اكبر فايده من المادتين دول باقل اثار جانبيه ممكنه. بالتركيبه دي نكون اتغلبنا على كل المشاكل لماده الفينسترايد واثارها الجانبيه، وصلنا لجرعه مناسبه، ما اخدناش الماده دي عن طريق الفم، استعملناها مع الماده الثانيه المعتمده لعلاج الصلع، فاخدنا كل الفوائد باقل اثار جانبيه ممكنه. اما بالنسبه لطريقه الاستعمال فزي ما قلت هنرج الازازه كويس جدا قبل كل مره نستعملها فيها، وهنرش 5 بخات على المناطق المصابه بالصلع او بتساقط الشعر الشديد مرتين كل يوم، 5 بخات الصبح و5 بخات بالليل بانتظام، ونحاول ما ننساش ولا مره، ونفضل مستمرين على الاستعمال وملتزمين بيه لمده على الاقل 3 شهور. بنسيب السبراي او السائل او التركيبه دي على فروه الراس على الشعر لمده ربع ساعه، بعدين بنشطف الشعر شطفه خفيفه جدا وبنشفه برفق برضه. زي ما قلت بنستعمل التركيبه دي لمده لا تقل عن 3 شهور، بعد ال3 شهور دول بنقيم الوضع بتاعنا وصل لفين. ان شاء الله بنلاقي نتيجه بدات تبقى ملحوظه، بنكمل لمده 6 شهور كمان على نفس التركيبه، وبعد ما الشعر بيستعيد كثافته وشكله بنبتدي نقلل الاستعمال ونخليه مره واحده بس في اليوم، لكن بيفضل معانا باستمرار. في خلال الفتره دي وبالتزامن مع استعمال التركيبه اللي قلنا عليها هنحتاج برضو لاستعمال فيتامينات ومعادن عشان نقوي الشعر اللي بيبتدي ينمو وبيطلع مره تانيه
تانية من جديد، وكمان نحافظ على الشعر الموجود من التساقط. عايز اقول لكم بس نقطة مهمة، انه زي ما قلت ممكن ما نلاحظش نتيجة في الاول بدرجة كبيرة، بالعكس ممكن نلاحظ ان الشعر بيقل او كثافته بتقل شوية او تساقطه بيزيد، لكن ما نقلقش، مع الاستمرار على التركيبة دي ان شاء الله بتدينا نتائج هايلة جدا، وان شاء الله هتحسوا بالفرق بسرعة. اما بالنسبة للفيتامينات والمعادن اللي محتاجين نتناولها خلال فترة استعمال التركيبة، فممكن ترجع لي حلقة كنت عملتها مخصوص عن الفيتامينات والمعادن والعناصر اللي الشعر محتاجها عشان يحافظ على حيويته وكثافته، واتكلمت فيها بالتفصيل عن العناصر دي. سؤال مهم برضو هختم بيه هو هل التركيبة دي ليها آثار جانبية؟ زي ما قلت ان احنا من خلال التركيبة دي بنوصل للحد الأدنى من الآثار الجانبية أو بنحاول نتجنبها تماما. عرض جانبي بسيط وحيد ممكن يحصل من التركيبة دي مع تكرار وطول فترة استعمالها، وهو الشعور بالحكة وبعض الالتهابات في فروة الراس مكان استعمال السبراي ده. بسهولة نقدر نتغلب على ده باستعمال أي أقراص حساسية، وممكن نوقف استعمال السبراي لمدة يوم أو اتنين ونستبدله بلوشن أو سائل لفروة الراس زي بورجازون مثلا او بيتنوفيت. السوائل دي فيها كورتيكوستيرويد او كورتيزون، هيساعدنا في حاجتين، هيقلل لنا الالتهابات، كمان الكورتيزون برضو بيساعد في اعاده انبات ونمو الشعر في المنطقه اللي احنا بنستعمله فيها، وبالتالي نكون ضربنا عصفورين بحجر واحد زي ما بيقولوا، قللنا الالتهابات في المكان ده، وكمان استخدمنا حاجه تساعدنا على اعاده نمو انبات الشعر في نفس المنطقه. الكلام ده لمده يومين ثلاثه، لما نحس ان فروه الراس هديت تاني واثار الحكه او الالتهاب راحت، بنرجع نستعمل التركيبه تاني عادي جدا من غير اي مشاكل. مستنيكم تجربوا التركيبه دي وتقولوا لي رايكم فيها، وان شاء الله هتجيب معاكم نتائج هايله. بتمنى اكون فدتكم النهارده، بتمنى كمان استمرار دعمكم للقناه بالمشاركه بالاشتراك بالاعجاب بتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد لينا. بتمنى لكم دايما كل الصحه والسعاده، دمتم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.